صح؟ ماشي في كرتون هذا. السلام عليكم. السلام. دخلت سلعة جديدة. دخلوا les thermos par pièce، تاني تاع deux pièces كيما هادو par pièce، دا nouveau modèle. هادو كاع par pièce لكم فيهم. واه tirage قرب، صا بقى له والو le 31 ديسمبر ان شاء الله. Bon اللي راح تبارطاجي normalement غادي تخرج لي super fan. غادي اليوم غادي نبدا نطلع فيهم. Normalement عندي 10 الوالا يربحوا معانا، donc غير بارطاجو parce que غادي تطلعوا لي في الليل. بارطاجو في les groupes le maximum parce que عندكم تاني les cadeaux. هادو راهم promotion، هادو راهم moins 50%. راكم تشوفوا les prix. ما تراطوش، صاي ما بقى والو ل 31 ديسمبر يكون tirage، تما غادي يربحوا معانا اللي شراو علينا، و même اللي تبارطاجي غادي تربح معانا. عندي normalement 10 الوالا غادي يربحوا معانا des cadeaux. بارطاجيو le maximum. طلعوا ال live تاني، ما راكم خاسرين والو parce que نتوما غادي تربحوا ماشي انا. شوفوا هذا دخلوا اليوم les thermos. و la promotion مازالها prolongée. بارطاجوا الشيرات، بارطاجوا ال live، وطاقيو صحاباتكم تاني. ما بقى والو على ال tirage. هادو les moulins café professionnels، كاين تاع 500 غرام، كاين تاع 700، وكاين تاع 1000، وكاين تاع 1500، كاين هاد الصغيرة 300 غرام. طلعوا لنا live شيرات. دخلوا les plateaux هادو nouveau modèle. Voilà هادو كاع جدد. شوفوا هاد الموديل. هذا في ال ovale، وهذا في ال rectangulaire. شوفوا كي شابين وتقال هادو qualité شابه. هادو ينباعوا ب la série، ما ينباعوش وحدهم، parce que راهم يجوا يقولوا لي لا تبيعوا بالواحد، ما نبيعوش بالواحد، ينباعوا ب la série. وكاين اللي ينباع وحده. تكون لكم les modèles. كيما هادو ينباعوا وحدهم، هادو par pièce. كاين هكا، كاين هادو، شوفوا يجي فيهم les perles، وهادو miroir، des plateaux miroir. نعاود نفكركم بلي la promotion مازالت متواصله، راهي prolongée، و le tirage راه قريب le 31 ديسمبر ان شاء الله. هادو des porte-gâteaux، كاين في الصغيرة وفي الكبيرة. الصورة راني نبارطاجي، امنيتي نربح معاكم باذن الله ان شاء الله. انا اللي يخرج لي super fan عنده les cadeaux. Les porte-gâteaux، ودخلوا ثاني les plateaux miroir، هادو في deux pièces، وهادو عندكم هادو في الكريستال، يجو 3 pièces تاع الكاطو. كاين ثاني هذا ال doré كبير وصغير. كاين ثاني هذا ال modèle deux pièces ثاني. كاين شحال من موديل. هذه المقامة يجي بلاطو ب les sucriers تاوعه. Les plateaux miroir هذا في ال ovale deux pièces. كور سكر قولي تاعش promotion كاع راهي كاع في les articles اختي. كاع les articles اللي عندنا راهم promotion، ça dépend من 10% حتى ل 50%. Les cuvettes en bois كاين من 14 حتى ل 24. هاد les corbeilles تاع les frites تاع البوراك تاني. كاين deux modèles، كاين هكا وكاين هادي في ال rectangle. هاد les articles راهم moins 50%. Les services كاين اللي فيهم les ramequins مع ال saladier تاعهم كيما هاد الموديل. كاين هكا في ال apple، كاين في ال cœur هكا. عاوتاني راهم moins 50%. وهادو ثاني les chopes ال plateau تاعهم والبريق. وراه كاين ثاني هاد les planches en plastique كيجو 3 pièces. طوابي كحلين. اللي سقستني على الطوابل الكحلين هاهم. كاين هكا في ال moucheté، هادو في ال moyen modèle وهادو في ال grand modèle. المقالي تاني راه كاين تاني تاع البطبوط. نعاود نفكركم بلي le 31 ديسمبر ان شاء الله le tirage، donc partagez même اللي ما شاش عندنا قلت لكم عندهم les cadeaux. غادي من بعدا غادي نديرو قرعه نشوف les super fans اللي راهم super fans اللي كلاساو 10 الاولى، c'est-à-dire لي بارطاجو بزاف. على بها نقول لكم بارطاجو باش تخرجوا super fan. هادو مقالي راه من 30 حتى من 24 plutôt حتى ل 30. les crêpières تاني هاهم على كاين من صغيرة لكبيرة. ورينا les services من فضلك. صحة فاطمة، دوك نوريلك غير قاعد دقيقة نكملوا منا ونروح لكم لهيه. bon نوريكم les moules cake وتاع مسكوتشه وكاع، كاين من الكبير للصغير. les saladiers تاني تاع glaçage وكاع وين تضربوا البيض وكاع، كاين من الكبيرة للصغيره. les moules tarte كاين من الكبير للصغير، كاين هكا في rectangle، كاين هكا تاع les tartelettes، كاين تاني هاد الموديل يجي كيما تاع الكيك. ها voilà راه كاين les modèles، كاين هكا تاني تاع les gratins. شحال شابين الاواني الذهبية، يا ربي تكون من نصيبي ان شاء الله. اسو هادو les saladiers كبار هادو، نكون تاني vite fait نوريكم الطواجين. هذا deux en un، هذا منها friteuse ومنها طاجين. هما الطواجين. راه كاين تاني هادي raclette بال couteau تاعهم، كاين 3 couleurs، كاين ال rose وال noir وال blanc. le sucrier تاني ال doré. الترمويات هادو اللي دخلوا اليوم. تاني تاع les porte-serviettes كاين الكبيرة للصغيره، هذه الصغيرة وهذه الكبيرة، وكاين هذه في ال miroir تجي doré وفيها ال miroir تاعها. Les séries 3 pièces و 4 pièces اللي راهم كاينين، كاين في ال doré، كاين في ال argent، وكاين blanc بال doré، وكاين بال rose. Les services à table تاني هما وهادو تاع 56 pièces. هادو تما ديري سمحوا لي ديري ال service complet، فيه service à café، service à table، زعما تزيدي معاه والو، هذا يجي complet. هذا اللي درتها لكم في story البارح. ها voilà اللي قالت لي وري لي les services à table هما اختي. وكاين تاني هاد ال service à thé. فيه ال blanc وال noir. هذا service à thé. Les bonbonnières هما تاني. Bon نعاود نقول لكم بلي la promotion مازالت متواصلة و tirage ان شاء الله le 31 décembre. Donc partagez le maximum. قلت لكم غادي اليوم نديرو قرعه تاع les super fans، عندنا 10 الولا يدو معنا les cadeaux، و même تاع الطنبوله اللي جاو عندنا وشنو تاني عندهم les cadeaux. Les coffrets تاني هادي ديروا الحبة تاع البطاطا، ديروا الحبة تاع البطاطا هنايا و direct يخرجوا des frites. كاين تاني les thermos à manger، les porte-manger plutôt، سمحولي هما كاين في الكبيرة والصغيرة. Les hachoirs تاني هما. Les gourdes تاني اللي يديروا sport، انا خممنا فيكم وجبنا لكم تاني les gourdes. كاين تاني هاد les chopes isothermes، هادو يشدوا الحمان ويشدوا تاني البرود. Les théières تاع الماي، وهادو يجو تجي la série هكا من الكبير للصغير، وكاين هكا اللي بالواحد، وكاين تاني تاع الترك هادوك يجو زوج. طاجين ازدي راه دخل تاني من 20 حتى ل 26، بيهم ب les couscoussières تاعهم ها راهم فوقا. هادو des friteuses تاع المقرود وكاع و les frites، هادو grand modèle. و les casseroles اللي وريتهم لكم قبيلة، كاين grand modèle و petit modèle. Bon شيرات انا نخليكم، نعاود نفكركم بال tirage le 31 ديسمبر ان شاء الله غادي نحلو، تكون معنا طنبوله. وما تنسوش تبارطاجو parce que اليوم حشيه ان شاء الله غادي اللي يخرجوا لي 10 الوالا super fans يكون عندهم les cadeaux. Même هاد même دروك تنجمي تكوني super fan، غير بارطاجو في les groupes وان شاء الله تخرجي معنا super fan. سلام.